السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عارفة راسي مكحلها معاكم، ولكن لا إله إلا الله محمد رسول الله. أول حاجة هي عواشر مبروكة، ندخل عليكم بالصحة والسلامة يا ربي، ورضا الله سبحانه وتعالى أهم حاجة، والله يتقبل منا هذا الشهر الكريم يا رب. بانت ليا واحد برهوشه لاجئه، سخن على راسها اش واقع، وخارج با تيقول لواحد المغربي اش بغيتي عند بنتي مالا جالسة في دار باك، واش انت شوية لاباس؟ راه دار با هذيك ميخي، ودار با ودار اي مغربي حر قح. ها دار با وباه وفقط المغاربة الأحرار وفقط. هاد البلاد ما حرهاش باك، حرها با وبات المغاربة وجدودنا. بيترجل علينا هز قلوعك شرح حتى حرر بلادك. حنا راه عقنا وراه تازا، راه قبل من غزة. عندك تمشي غلط، عندك تمشي غلط. طلعت بنتك تتزبل فينا، قلنا برهوشه c'est pas grave. قالت لك قالت لي انا بلادي اكيد متطورة، بغيتي تقولي اسرائيل ياك؟ نعلة الله وعليكم. لا، وقال لك انا ولد عائلة كبيرة وجيت بخيري وخميري، ومني عندك اخويا خيرك وخميرك، ما مشيتي اخويا، مشيتي لشي les îles، شي قرينا، مشيتي لامريكا، مشيتي للانجليز، مشيتي لاسترالي، سير خاطر لسلطنه بروناي، ياكش باس ما كاين. المغرب بناه باك ادوي. اشنو زدتينا؟ شنو هي الاضافة اللي زدتينا؟ ديها مع عاود هزها وديها شي داك الاختراع اللي جبتي لينا، وديك داك الشيء اللي كيبان لك باللي نتايا زايدو كاضافه للمغرب، غير هزو سير في حالاتك. مريض انت، راه احترم تحترم. حنا تنقولوا لعباد الله حيت حنا ولاد الكرم تنقولوا مرحبا. وبلادك الثانية، ونيا ما تنساش ان بلادنا حنا تنقولوا بلادك الثانية حيت حنا ولاد الكرم، باش ما تحسوش زعما بالغربة. ها وني ما تنساوش ان راه بلادنا وال réseaux sociaux راه مطلعينك غير المغاربة. علاش كيتفرجوا فيك انت الفلسطينيين؟ اشنو هي الاضافة اللي زايدنا انت؟ اش تتصوب لينا النواوي؟ انت اللي خرجتي لينا الحل ديال الزمان، حل ازمتكم. حنا ما غنمنوش عليكم اشنو داير المغرب تما. نحن اكبر من هذا ونترفع عن هذا. جمعوا قلوعكم. المغاربة راه ظريفين، ولكن تقلب عليهم راه يقلبوا عليك. قال لك بنتي تعقدات بغات تمشي في حالها، الماء والشطابه تلقى على البحر. بنتك هي اللي دخلات لينا الدور للمغرب، شوية لاباس. احترم تحترم، تنقولها للمرة الثانية. راه ماشي في عشنا وبيتي تنشنا، واش انت شوية لاباس؟ المغاربة راه دراوش، ولكن راه النفس عندنا راه حارة، والدليل على ذلك هو كنموتوا على بلادنا، كنتقاتلوا على بلادنا. حنا خرجنا فرنسا، حنا خرجنا الصبليون، سيروا خرجوا. واش نتوما بتعتمدوا على الماكلة تجيكم من عند عباد الله، السلاح يجيكم من عند عباد الله، كلشي من عند عباد الله، وديروا شي حاجة بوحدكم. واش نتوما كاع خويتوا بلادكم وبغيتوا البراني حر عليكم؟ شوية لاباس. انتما كتحب راسكم مقدسين حيت جايين من فلسطين، on en a rien à foutre. سبحان مبدل الاحوال. غير داك النهار شفت فيديو ديالك وتعاطفت معاك ودرت لك like، كتندب بنتي وجالسه في الحرب وانا بغيت الامان وما خليتي في من زوجتي. دابا وليت كتقول للمغاربة جالسة في دار باك. قال كلكم جالسين في دار بانا، سمعتيني؟ بديك مخيه اللي مجوج بها، حيت اللي ما عنده نفس على بلادو ومدلول حتى لهاد الدرجة. بغيت نقول لك حبيبتي الربيب، تيبقى غير الربيب. زيري معانا. وباقي المعسل هو الاخراني، وباقي غطلعي وتبكي وتحنطي وتخرجي بوجهك هاد المرة، ما يعقل عليك حتى شي حد، حيت الا بلادي والا ولاد بلادي. لا بنتك ما مربياش، وانت افظع منها، انت قبح منها، سمعتيني؟ كاينه واحد الحاجة خصها تعلمها ليك هذيك اللي مجوجه بيك، شي حاجة كنسميوها حنا المغاربة الصواب، سمعتيني؟ الصواب راه ما كي يا عندك يا ما عندكش، سمعتيني؟ يعني شي حاجة سميتها الصواب، وكاينه شي حاجة سميتها الدبلوماسية في الهضرة. راه عشنا في بلدان، راه ما خلينا طاقن في هذه الكره الارضية، عمرنا ما طيحنا موالين الارض. صافي كيسولونا كنعطيو الجواب الدبلوماسي، هادي قلبي وهذا روحي، ولا بجوجهم كنحبهم، وتتبقى هادي البلاد اللي لقيت فيها الامان، وتيبقى هذا الاصل ديالي وارض جدودي. اللي عنده قال لك بناتي مربين وتيخافوا الله. حنا مغاربة كنخافوا الله اكثر منكم نتوما، والدليل هو انكم عايشين وسطنا، سمعتيني؟ كل نهار كتجيب لينا واحد، كل نهار كتنقل لينا واحد. خديتي هذيك خيتي درتي بها المسمار مسمير. كل نهار تجيب لينا واحد، وحنا تنقولوا مرحبا وفرحانين. ولكني سير عاود سمع الحجاج قالوا اش قال في المغاربة، راه جيتيهم للصواب ديهم بحوايجهم. غتبدا تكثر على راسك، كل مرة غتخرج شي خرجات ما هماش، اقسم لك يمينا لا غدوز الجحيم في هذا المغرب. حنا ابناء المملكة المغربية الشريفة، لحمنا راه مر مر. شتي قد ما هزيناك قد ما نخبطوك، وقد ما حبيناك قد ما نحطوك سطل بلا تقرقيب. هكا هكا انت تكره ايامك. سير شوف 24 ساعة في الجحيم، انت راه غادي تدوز معنا بزاف في الجحيم الا ما جمعتيش دلقوشك شوية نتاع الصواب. راه ما يمكنش تكون في دارنا في عشنا وتنشنا، راه كيبقى مغرب مغربنا ديال المغاربة، وهادي راه دار بانا. انا تنعاود نقولها لك لثالث مرة، هادي دار بانا ماشي دار باك. جدودنا اللي تقاتلوا عليها. الله الوطن الملك. رفعت الجلسة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.